طريق المليارات العابر للدول والقوميات والقارات على امتداد أكثر من 10,000 كيلومتر، ستربط مصر من خلاله بين أوصال إفريقيا من شمال القارة وتحديداً من القاهرة حتى كيب تاون عاصمة جنوب إفريقيا. عبر هذا الطريق ستمر مليارات الدولارات وتتوزع على أرجاء القارة السمراء، من مصر مروراً بالسودان وأثيوبيا وكينيا وتنزانيا، وصولاً إلى زامبيا وزيمبابوي والجابون، لينتهي في جنوب إفريقيا. القاهرة كيب تاون عند الانتهاء منه في عام 2024 ببساطة ستتحول مصر لحلقة وصل نقل البضائع من أوروبا وآسيا إلى أفريقيا، إضافة لزيادة صادرات مصر إلى دول قارة إفريقيا، بحيث تصل إلى 30 مليار دولار في غضون 3 أعوام فقط. فعبر هذا الطريق الذي سيصبح أحد أطول الطرق البرية بالعالم، يستطيع أي مستثمر نقل بضاعته لأي دولة من الدول التي يمر به الطريق في زمن قياسي لا يزيد عن 4 أيام، على عكس البحر الذي يستغرق شهوراً. ماذا تعرف عن هذا المشروع الذي سيدر على مصر مليارات الدولارات؟ القاهرة كيب تاون، حلم يقترب. على قدم وساق تسير مشاريع مصر لربط شمال القارة الإفريقية بجنوبها، على رأسها مشروع طريق القاهرة كيب تاون الذي أعلنت عنه مصر عام 2015. واليوم يبدو أن حلم القاهرة يقترب بعد الإعلان عن قرب إنجازه بحلول 2024، إذ إن أطول طريق بري يربط شمال أفريقيا وجنوبها بطول 10,228 كيلومتراً ينطلق من القاهرة صوب الإسكندرية على البحر المتوسط وصولاً إلى جنوب إفريقيا، ليس إلا حلاً مصرياً ربما إعجازي لوضع حد لصعوبات جمة وشاقة واجهت عمليات نقل البضائع من وإلى دول إفريقيا على مدار العقود الماضية، ما حدا بالقاهرة البحث عن طريق لنفاذ البضائع إلى جنوب القارة الإفريقية وتعظيم روابطها التجارية مع كل دول قارات العالم القديم، خاصة بلدان أفريقيا، حيث ترتبط مصر معها باتفاقيات اقتصادية بمقدمتها اتفاقية الكوميسا المكونة من 21 دولة إفريقية تمتد على مساحة 13 مليون كيلومتر، ويبلغ عدد سكانها 560 مليون نسمة، وناتجها الإجمالي المحلي 770 مليار دولار، حيث يبلغ التبادل التجاري بين القاهرة ودول الكوميسا نحو 4 مليارات دولار، ليرتفع الطموح المصري مع طريق القاهرة كيب تاون لرفع هذا التبادل التجاري إلى أضعاف مضاعفة حتى تصل إلى 30 مليار دولار في غضون 3 سنوات. كما أن مصر لا تألو جهداً بتبيان فائدة هذا الطريق على كل إفريقيا، باعتبار طريق القاهرة كيب تاون خطوة نحو إفريقيا متكاملة ومزدهرة وحجر زاوية باتفاقية التجارة الحرة الإفريقية التي بدأ العمل بها عام 2021 ضمن رؤية مصرية لتحقيق الاندماج في القارة السمراء التي ستنتقل بحسب مخططات مصر من مرحلة الفقر إلى مرحلة خلق الثروة. طريق المليارات. يبدو أن التكلفة الكبيرة للمشروع لا تشغل بال مصر، بالنظر إلى الأموال الطائلة التي ستكسبها القاهرة من وراء طريق القاهرة كيب تاون، إذ أعلنت وزارة النقل المصرية فعلاً انتهاء المرحلة الأولى من المشروع في المسافة من القاهرة حتى المنيا بطول 230 كيلومتراً، مع اقتراب إنجاز المرحلة الثانية في المسافة من المنيا حتى محور ديروت، بينما المرحلة الثالثة ستكون من محور ديروت مروراً بأسيوط وسوهاج وحتى قنا.
ما يعني أن الطريق سيمتد داخل مصر بإجمالي 1166 كيلومتراً بتكلفة تقترب من 26 مليار جنيه مصري، أي حوالي 1.6 مليار دولار، وذلك بنسبة 11% من إجمالي تكلفة الطريق الذي يعد المشروع الرئيس ضمن مشاريع أخرى أفردت لها مصر كثير الميزانيات لربط إفريقيا ببعضها البعض، حتى وصلت قيمة هذه المشاريع مؤخراً ل1.2 تريليون جنيه، أي حوالي 77 مليار دولار، بينما من المخطط أن تصل إلى نحو 3 تريليونات جنيه، أي نحو 190 مليار دولار عام 2030. ومن بين هذه المشاريع تطوير الموانئ المصرية وتدشين محطات لتناول الحاويات الترانزيت، مع تنفيذ خطوط سكك حديدية تجعل مصر نقطة الوصل للبلدان المحيطة بها، مثل القطار السريع الذي يربط البحرين الأحمر والمتوسط لنقل حاويات وبضائع ستصدر لاحقا إلى أوروبا. وبالتزامن مع مشروع طريق القاهرة كيب تاون، يبرز من بين مشاريع النقل مبادرة جسور بهدف الربط مع عدد من بلدان القارة الإفريقية، إذ يشمل هذا المشروع حزمة شاملة ومتكاملة من خدمات النقل واللوجستيات، متضمنة الترويج والوساطة. وتستند مبادرة جسور إلى ما تمتلكه مصر من إمكانات في مجالات النقل البحري والبري والشحن والتفريغ، إضافة إلى التخليص الجمركي والتجارة الخارجية والملاحة البحرية. وبحسب القاهرة، فقد تم بالفعل إطلاق الجسر الأول ضمن المشروع من مدينة العين السخنة في محافظة السويس شرق القاهرة، يصل إلى مومباسا الكينية ومنها إلى دول شرق أفريقيا، على أن تطلق مصر لاحقا جسورا أخرى متجهة نحو بلدان غرب أفريقيا. ومن خلال هذه المشاريع المصرية نحو أفريقيا، ستتمكن القاهرة من التغلب على مشاكل لطالما أرقت المصدرين ورجال الأعمال، ومنعتهم من فتح التبادل التجاري مع دول إفريقيا، مثل عدم توافر خطوط سكك حديدية وعدم انتظام خطوط الطيران في عدد كبير من دول القارة، علاوة على تراجع معدلات الأمان وتأمين البضائع والمنتجات. وأنت برأيك، هل ستنجح مصر بالتحول إلى نقطة ربط قارات العالم القديم وحلقة وصل لنقل البضائع من أوروبا وآسيا إلى أفريقيا من خلال مشاريعها، وخاصة طريق القاهرة كيب تاون؟